عسلامة الأولاد. درس اليوم هو سويت أريتميتيك خاص بجماعة الدوزيام اني لي سيكسيون الكل. به نجيو نتعرفوا أول حاجة على سويت أريتميتيك. شنو هي سويت أريتميتيك بالعربي؟ هي تسلسل حسابي. ايش معناتها؟ عنا أعداد باش نحسبوهم، باش ناخدو اكزامبل. مثال عنا 1 بلس 2 بلس 3 بلس jusqu'à 10. به في الكا هذي عنا أعداد ورا بعضهم من الأن للدو. قديش زدنا بلس 1، ومن الدو للتروا كيف زدنا بلس 1، ومعناتها من التروا للي بعده بلس 1، ونحنا ماشيين حتى لنوصلوا للديس. معناتها زدنا في كل مرة قاعدين نزيدوا بالآن. شمعناتها؟ شكون الآن هذاك؟ الآن هذاك يتسمى الغيزون متاعنا في السويت. الغيزون هو كونستانت. اوكي، نجيو توا نعطيو définition كاملة على السويت arithmétique. السويت arithmétique est une suite dans laquelle chaque terme، اللي هو مثال عنا لهنا 1 2 3 ذوكم يتسميو des termes، dans laquelle chaque terme permet de déduire le suivant. معناتها نجمو نعرفو اللي بعده en lui ajoutant، كيف ما عملنا نحنا باش مشينا من 1 ل 2 زدنا 1، من 2 ل 3 زدنا 1، en lui ajoutant une constante اللي هي في الكام تاعنا بلس 1. appelée شنية؟ غيزون. هذه اسمها الغيزون تاعنا اللي باش نستحقولها في السويت بتاعنا. اوكي، هذه ايش معناتها سويت؟ باهي، السويت متاعنا هذه elle s'écrit sous la forme d'une relation de récurrence اللي هي شنو؟ un plus 1 est égal à quoi؟ un plus r. باهي، الغيزون هو هذا الار، هذه اللي هي الغيزون. un plus 1 اللي هي عنا الترم، هذا الترم سويفون، هذا الترم الاول اللي يعطيهون اللي هو مثال الان، باش نمشيو للدو نزيدو 1 اللي هي un plus 1. اوكي، باهي، توا نجيو للترم جينيرال تاع السويت. ترم جينيرال نتاع السويت نتاعنا هي شنية؟ عنا اول حاجة un هي السويت نتاعنا، والان هذيك كالانديس هذه appartient لل grand n ensemble des entiers naturels. ok, est une suite arithmétique de raison r. الغيزون متاعها r اللي هو العدد اللي قاعدين نزيدو فيه كل مرة. de raison petit r. اوكي، نجي كيفاش تكتب هالترم متاعنا هذا؟ باهي، كيفاش تكتب توا الترم جينيرال متاعها؟ هي شقلنا السويت متاعنا هي un est égal à quoi؟
U0 plus NR. اوكي، نجيو شكونو هذا الU0 هذا؟ الU0 هذا هو البروميير تيرم، اول تيرم. اوكي، الار هذا تعرفنا عليه سي اللي هو الغيزون، والان هذا هو الانديس اللي كل مرة مثال باش نلوجو على اليو 1 نبدلوه بالان، العدد اللي باش نحطوه لنا نحطوه لن، يو 20 نحطوه 20 لن، ونحنا ماشيين. باهي، نمشيو للغولاسيون توا entre deux termes اللي هي شنو؟ relation entre deux termes, relation entre deux termes quelconques. اوكي، هي شنو؟ باهي، الريلاسيون entre deux termes اللي هما شنيا؟ ناخذو deux entiers n et p، deux entiers. اوكي، deux entiers زوز عداد. اوكي، باهي، عنا باش نكتب لكم الريغل جينيرال ومن بعد نعطيكم اكزامبل. un est égal à up plus n moins p fois r. شكون هم هذه un وال up؟ هما دو تيرم بعد على بعضهم. مثال باش ناخذو اكزامبل باش ناخذو مثال باش نعملو ريلاسيون entre U2 et U5. اكزامبل كيفاش باش نعمل؟ باش نخرجو نحنا مثال يبدا عاطينا مثال اكزامبل U2 مثال 3 وال U5 ما نعرفوهاش، باش نلوجو عليه باش نطبقوا الريغل هذه. منجموش نتبعوا نكتبوا نحنا التيرم جينيرال اللي هي u n est égal à u0 plus n r، هذه ما نجموش. اوكي، خاطر هذه فيها u0 هو حاجته ما بين u2 وال u5. دونك شنو باش نكتبوا كيما تحبوا تكتبوا U2 لهنا وبعد U5 ولا U5 ولا U2 تعطيكم نفس الفالور. U2 est égal à U5 plus الN شكون اللي هي 2 moins الP شكون اللي هي 5 فوا الار هو يعطيه لكم، بعد تعوضوا شكون اللي يعطيه لكم وتلقاو الاخرى المجهوله. هذه الريلاسيون انتر دو تيرم. اوكي، ب توا الحال بارتي الاخرى. comment savoir si la suite est arithmétique ou non؟ savoir si la suite est arithmétique ou non. كيفاش نعرفوه؟ ou non. كيفاش نعرفوه؟ عنا
الريجل متاعنا اللي هي UN plus 1 moins UN اللي هو تيرم جينيرال، نطرحوهم من بعضهم لازمنا نلقاوها كونستانت. الكونستانت هذه اللي هي شكون؟ اللي هي الغيزون متاعنا. اكزامبل، باش نعطيكم اكزامبل. اكزامبل عندنا سويت UN هذه définie par UN est égal à 5 moins 7N. باهي، يسأل فينا هذه يندرا هي أريتميتيك أو لا. كيفاش باش نعرف؟ باش نعملو نطبقو القاعدة UN plus 1 moins UN. UN plus 1 اللي هي شناهي؟ لهنا عندنا N، وين نلقاو N نزيدوها واحد. 5 moins 7 نحلو بارونتيز N plus 1 moins ال UN متاعنا اللي هي شكون؟ نحلو بارونتيز 5 moins 7 N. نجيو نصفو تو. عندنا 5 moins 7 N moins 7 moins 5 moins ou moins plus 7N. ب شنو اللي عنا لهنا؟ عنا 7N تتنحى وعنا 5 تتنحى. ايش باش يقعد؟ باش يقعد الموان 7. موان 7 هذا كونستانت اللي هو الغيزون متاعنا، دونك نقولو هذه وي اريتميتيك. باهي، نعطيو اكزامبل اخر. اكزامبل 2 عندنا Vn suite est égal défini par n au carré plus 9. كيف نعملو Vn plus 1 moins Vn est égal n هذه باش نردوها n plus 1 n plus 1 le tout au carré plus 9 moins le Vn متاعنا اللي هي n au carré plus 9. نجيو ننظفو هذه produit remarquable اللي هي n au carré plus 2n plus 1 plus 9 moins n au carré moins 9. نجيو ننظفو. شعن عنا n au carré لنا ولنا دو سيني كونترير نحيهم، وعنا 9 و9. دونك شني باش يقعد؟ 2n plus 1. الترم هذا لقيناه ديفيني باغ n، دونك ماهوش كونستانت. دونك السويت هذه نو ماهيش اريتميتيك. اوكي.